بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الكرام في كل مكان. طابت أوقاتكم بكل خير مشاهدي الشارقة الرياضية عبر الوطن العربي الكبير. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا هنا، نلتقي وإياكم في دولة الإمارات العربية المتحدة، وبالتحديد هنا في هذه الأمسية الكبيرة. هنا حارس المرمى ياسين بونو، أحد الحراس الكبار، نعم، من يتواجد هناك مع فريق أشبيلية وأيضا مع المنتخب المغربي. صافرة وبداية الأبرز الأسماء عبد الرزاق حمد الله اللي عاد من جديد لقائمة المنتخب المغربي. لاحظ الكرة، الله، المحاولة، لكن حارس المرمى، نعم، الهدف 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 الأول. الله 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 الله، يوسف النصيري يسجل الهدف الأول للمنتخب المغربي. نعم، بعد المحاولات وبعد الكرة الأولى والثانية من حارس المرمى اللي بعد، لكن هنا يوسف هو من يدون في الشباك. بداية سريعة للمنتخب. تتخلص أكيد المنتخب المغربي اللي راح يشارك الآن للمرة السادسة في تاريخه في المونديال، واكيد المشاركة كأكثر منتخب عربي بجانب ايضا المنتخب التونسي والمنتخب السعودي. لاحظ الاستلام، الله على الكرة والمحاولة، لكن بعد من حارس المرمى لا زالت مستمرة خطيرة هذه الكرة، لا زالت قائمة، لكن بعد ذلك الابعاد من جانب المدافع لوكا ليبعد الكرة الماضية. فيها نقلة في منتصف الملعب، نقلات من جانب المنتخب المغربي. حكيم زياش لعبها الكرة في الطرف الأيمن، انطلاقة أشرف حكيمي، هذه خطيرة. هل من عرضية؟ فيها محاولة لا زالت مستمرة. هل من رأسية؟ لكن الكرة عدت وإلى خارج أرضية الملعب. الله على أسود الأطلس، حتى الآن يقدمون أداء يعني مميز، أداء رائع. لاحظ المحاولة العرضية وبعد ذلك الرأسية، واكيد المجموعه اللي يتواجد فيها المنتخب المغربي يعني مجموعه صعبه، نعم، مجموعه صعبه، لكن بحول الله المنتخب المغربي خاصه في المباراه الاولى امام المنتخب كرواتيا، وما في شيء مستحيل بحول الله. يعني نشاهد نتائج إيجابية بحول الله مع منتخباتنا العربية المتواجدة. لاحظ الكرة، هذه خطيرة، في محاولة، الله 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 على المحاولة، المطالبة بركلة جزاء، لكن حكم اللقاء السيد عادل النقبي يقول ما فيها شيء في اللقطة الماضية مع انطلاقة اللاعب سليم أملاح اللي حاول في اللقطة الماضية، لكن الكرة الآن تعود. فيها محاولة الآن لمنتخب جورجيا، التسديدة، لكن ياسين في الموعد لا زالت مستمرة، لا زالت قائمة الآن، لكن الكرة عادت الآن في الطرف الأيمن، العرضية فيها محاولة، والكرة بعد ذلك بتتخلص بصورة ممتازة. رومان سايز في هذه اللقطة، لاحظ المحاولة والتسديدة القوية، لكن التألق لحارس المرمى ياسين بونو. ياسين كان في الموعد، الحارس المميز، نعم، في لحظة ابعاد للكرة. شاهدنا حديث ايضا المدرب السيد وليد الركراكي اكيد الذي تحدث امام الاهلي الان. لاحظونا العرضية والهدف اللي سجل من جانب اللاعب يوسف النصيري اللي سجل الهدف التقدم لمصلحة المنتخب وايضا المنتخب السعودي وايضا المنتخب القطري. لاحظ الكرة الان عادت في منتصف الميدان، فيها محاولة الان، انطلاقة امامية لمصلحة المنتخب المغربي في الطرف الايمن، هذه خطيرة. هل من تسديدة؟ لكن ابعاد من حارس المرمى. برافو مع اشرف حكيمي اللي كان متقدم واللي كان مندفع الى الامام، ولكن شاهدنا ردة فعل ممتازة لحارس المرمى جورجي ماماردا ليبعد الكرة الماضي. لاحظ الكرة والمحاولة والتسديدة من جانب للعرب في كأس العالم، كانت أول مشاركة للمنتخب مصر، نعم، منتخب مصر. لاحظ الكرة والمحاولة، الله، هدف عالمي، الله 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 الله، هدف
يسجل الهدف عن طريق اللاعب حكيم زياش. يا سلام يا سلام، هذه عابرة عبر القارات في اللقطة الماضية لأسود الأطلس عن طريق في منتصف الملعب. حكيم زياش استلام في نقلة أمامية. السلام على أشرف حكيمي، انطلاقة في الطرف الأيمن، محاولة زالت قائمة. هل من هدف ثالث؟ هل من هدف ثالث؟ لكن حارس المرمى جوردي ماماردا اللي يبعد الكرة الماضية وأيضا الكرة عادت. هناك ربما تغيير قادم للمنتخب الجورجي. لاحظ هنا استلام للكرة من اللاعب يوسف النسير اللي حاول وبعد ذلك التألق لحارس المرمى. تحدثنا عن المنتخب السعودي وايضا المنتخب التونسي وبجانب مستضيف المونديال المنتخب القطري. لاحظ الكره محاوله، هذه خطيره الان فيها كره. عز الدين يحاول، لا زالت قائمه. الله على النقله، لكن لا زالت مستمره والابعاد من حارس المرمى والى خارج ارضيه الملعب. ركله ركنيه، ركله ركنيه، كرات محاولات، لكن الله يعين حارس المرمى جورجي ماماردا اللي حاول وابعد الكرة الماضية امام يوسف وبعد ذلك ايضا محاولة مصيد تسلل. لكن الكرة الان نشاهد نتابع العرضية في محاولة لكن ابعاد من حارس المرمى ياسين. في كرة اخيرة وايضا هنا الصافرة حاضرة من قبل حكم اللقاء يعلن نهاية احداث الشوط الاول بتقدم المنتخب المغربي بهدفين مقابل لا شيء لمنتخب جورجيا هنا في احداث الشوط الاول من هذا اللقاء. يتواجد في صفوف المنتخب الوطني. لاحظ الان الصافرة وبداية احداث وايضا النتيجة رائعة للمنتخب المغربي. نقل الكرة في الطرف الايمن، حكيم زياش استلام للكرة في محاولة زياش يلعبها، استلام من جانب اللاعب عبد الرزاق حمد الله. عادت الكرة الان لحكيم يلعبها نقلة امامية لكن الكرة مرت والابعاد تواجد مع فريق الهولندي. نعم لاحظ الكرة والمحاولة رأسية لكن الكرة مرت بجوار القائم والى خارج ارضية الملعب. الى خارج ارضية الملعب. محاولة من جانب اللاعب بلوكا اللي حاول في اللقطة الماضية لكن الكرة بجوار القائم، بجوار القائم في الكرة الأخيرة. شاهدنا خطورة ماكينة الأهداف. نعم عبد الرزاق حمد الله، هذه خطيرة، هذه محاولة في مكان التسديدة لكن هناك الصافرة ولمسة يد وأيضا ركلة جزاء. ركلة جزاء يشير حكم اللقاء. سفيان على التنفيذ، نشاهد ونتابع سفيان. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، الله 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 الله. نعم الهدف الثالث الآن لأسود الأطلس عن طريق اللاعب سفيان بوفال هو من يسجل بهذه النتيجة الإيجابية. كرة مستمرة، محاولة الآن لكن الكرة بعد ذلك عادت مقطوعة. انطلاقة أمامية، يا سلام على الارتداد، هذه محاولة خطيرة. هل من هدف رابع؟ المحاولة لا زالت قائمة في الطرف الأيسر، كرة لا زالت حاضرة، المحاولة والتسديدة لكن الكرة مرت وإلى خارج أرضية الملعب. يحيى لعبها مباشرة باتجاه المرمى. نعم المحاولة ويعني الكرة كانت خطيرة. المطالبة هناك في الطرف الأيمن مع انطلاقة اللاعب اللي كان مندفع في الطرف الأيمن جواد اليامق وأيضا لكن هنا التسديدة ومرت بجوار القائم وإلى خارج أرضية الملعب. أو كل في عمل في شغل في أرضية الملعب أكيد للاعبي المنتخب وأيضا مع المدرب وليد. نعم وليد ركراكي. لاحظ الكرة والمحاولة لا زالت مستمرة، هذه خطيرة يا أنس، هذه كرة هل من هدف رابع؟ المحاولة لكن الكرة بعد ذلك مقطوعة. الكرة بعد ذلك مقطوعة. عادت الآن مرابط يلعبها لا زالت مستمرة. هنا الياس جير اللي يشارك من خلال الشوط الثاني. نعم التغييرات من جانب المدرب. هنا المحاولة هل من رأسية لكن الكرة إلى حارس المرمى. اللقطة الماضية نشاهد ونتابع الراية، أعتقد الراية. نعم الراية كانت موجودة في لحظة التقدم من جانب اللاعب نصير مزراوي. نعم كان في موقع التسلل لكن بحول الله الإصابة تكون بسيطة، الإصابة تكون بسيطة. لاحظ هذه اللقطة، يعني لو تشاهد قدم اللاعب يعني لو ما كان في. لاحظ الكرة الآن في منتصف الملعب، محاولة التقدم جانب اللاعب البديل سابالوت عند مشاركته أعطى جرعة معنوية نوعا ما
للمنتخب الجورجي. لاحظ محاولة المرور بصورة ممتازة، لا زالت مستمرة لكن إلى حارس المرمى. الكرة الآن تعود مع سفيان مرابط. نقل الآن أنس يحاول الآن لمصلحة المنتخب المغربي، لا زالت مستمرة فيها التسديدة لكن بعد من حارس المرمى. برافو، كرة كانت مميزة من جانب اللاعب أنس زروري. يحاول ليشارك بديل اللاعب حكيم زياش. أنس زروري في اللقطة الأخيرة المحاولة لكن الكرة